لما كنت اقول ان حسين الشحات قد زيزو 30,000 مرة، ودي كانت نتيجة ماتش اقوى هجوم في الدوري وتاني اقوى هجوم في الدوري. وبعدين يا زميل الكروة اللي بتعترض على بعض اللعيبة في النادي او في الملعب، وانت بتفهم حاجة؟ طاهر يلعب. طاهر ده نجم النجوم. طاهر ده احسن لعيب في مصر، احسن واحد بيتكلم فرنساوي. انت بتعرف تتكلم فرنساوي بيه؟ ما تفهمش والله، ما تفهم. ما تفهمش يعني ايه فرنساوي اصلا. فرنسي فرنسو ميسي بوكو اخو. بعدين يا عم زيزو، ما فيش اي افاده منك في الملعب. حتى البلينات اللي هنقول انك ممكن تكون جاي عشانها ضيعتها. ضيعها. ضيعتها والله، مفيش فايدة. لما كنت أقول إن حسين الشحات قد زيزو 30,000 مرة، كانت الناس بتنتقدني تقول لي إزاي أنت ما بتفهمش. ده حتى الشناوي اللي أصلا المصري ما لعبش علينا كورة كان شكله مهزوز. تخيل بقى المصري لو كان لعب علينا كورة، ما هو تاني أقوى هجوم في الدوري بقى. تاني اقوى هجوم في الدوري بيلعب اقوى هجوم في الدوري، فالمفروض بقى نشوف تك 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 تك. كرة يد هي، كرة يد هي. فكان شكله مهزوز. يعني لو كان المصري فعلا ضغط علينا شويه كان ممكن بسم الله ما شاء الله يجي فينا جون، يجيني في اتنين. بس الحمد لله ولا جه جون هنا ولا جه جون هنا. اقوى هجوم في الدوري هنا، تاني اقوى هجوم في الدوري هنا. اللي هو ايه بقى؟ اللي هو ايه بقى اقوى هجوم؟ الهداف بتاعه اربع خمس اهداف. تاني اقوى هجوم اللي هو اربع ثلاث اهداف.